أطيب تحيات ودائما عبر أثير. البداية مع تحية معايدة لمناسبة حلول عيد الفصح. إن شاء الله بينعاد على الجميع بالصحة والعافية والبحبوحة، وأكيد أكيد بظروف أفضل. على الحلو وعلى المر، وإذا مني زعلت مرة ما في عيش. حبيبي أنا مشوارنا مثل كل يوم سبت ببلش هلا، ومنبلش مع أخبار الفنانين وتغريداتهم وتعليقاتهم والمواضيع يلي أثروها خلال هذا الأسبوع وشو جديدهم أكيد.